ما تعرفنا، اجا شوف عيشتنا اللي بدت عشرتنا solidaires jusqu'à la. مانيش لاني باش نسب ولاني باش نبدا وخسرنا كضربات الشعبوية نتاع comme quoi راني متغشش وراني اكثر واحد نحبس جمعية وراني اكل كله زايد، خاطر c'est bon، معناها واحد tellement معناها منرفز، ما عادش عنده خلوق لا باش يعيط لا باش خاطر باش نحكي حاجات هكا صغار وباش نسكر، و déjà je suis sûr certain انكم ماكمش باش تفهموني، خاطر ريت المراة كي يتوقف ولده وشد حبس اش تقول لك؟ تقول لك ولدي خاطيه ومستحيل يطلع ولدي معناها يعمل له، خاطر بالعاطفه معناها c'est tout à fait normal اني مش تجي مع ولده، والا تقول لك لا مستحيل. احنا كيف كيف. انت اليوم اللي تتفرج فيه وتسمع فيه عندك شركة ولا عندك société وعندك عامين ولا ثلاثة مش خالصين ضرايب واداءات وخطايا، est-ce que انت ما تعرفش معناتها اللي انت راك في اي وقت تنجم تتحاسب، ولا في اي وقت مش يجيك تليفون، ولا في اي وقت مش تهبط عليك القباضه، معناتها ما تعرفش. donc تعرف. donc اللي احنا في فترة سابقه الرجال تقرق بيك يا سي عبد العزيز المخلوفي entre guillemets، يا ربي يفرج عليك، باش تشد الجمعية، انت قلت لا انا راني ما انت ما نجمش. وقت اللي عرفت روحك انت غرقت وصلت هوني، وانت وقتها شديت الجمعية. ال CSS كانت في هيئة تسييريه، OK، وضعنا ما كان مش ولا بد، OK، لكن كانت الناس الكل تمد في ايديها، كانت محلولة للناس الكل. شو عملت انت؟ خذيتها من الفراغ هذاك، الناس الكل فرحنا، الناس الكل توسمنا فيك خير. شنو اللي صار؟ اليوم انت في السجن ونسيبك هارب، ومجرد اني نقول فيك ربع كلمة مش يخرجوا لي الشوشوات نتاعك والجماعة اللي مسيبهم، لا الرجل في الحبس ربي يفرج ليه وربي يفك سراحه. انت كي دخلت لل CSS شو عملت؟ فرغت الجمعية، جاك هنيدي يقرق طردته، جاك الحرزي يقرق طردته، جاك القروي يقرق طردته، شواط ما نحكيش عليه برا تقول لي بالرغم اللي طاير لما في فترة ماش كابينه باهي OK. محمود غربال ياخذ في 1,200,000، يعني نخدم caissier في القبضة نخلص اكثر منه. توا الراجل équipe nationale ولا دعا الشر نتاع ال gardien صبري بن حسين هزك من وذانك لعبك ومشيك للكاف كذا تنحيه، دعا الشر نتاع l'entraîneur، هذا الكل ما يهمنيش فيه. لكن انا توا الناس اللي تدافع على سي عبد العزيز المخلوفي انا باش فتني انت عندك ال tranche نتاع الغرام تقول لي خلص باهي، اش عندك à part 700 مليون نتاع بكار اللي حصلت فيه وما نعرفش شكون الجوارات اللي جاوبوا الفلوس. هي عندك الفلوس نتاع ال Télécom في حدود 2 مليارات، عندك فلوس l'abonnement ات، عندك الصفقة نتاع الغرام. انت شو عملت لي في ال CSS؟ وقت اللي خرجت وتكلمت قلت راهو مسيل في قرابة 600 مليار للدولة، خرجوا جماعة تكذب فيها ولا ومنين جبت المعلومة؟ يا خويا يا سيدي شنو المطلوب تو؟ ما فهمتش انا يا خويا. مع انا ما نلوم حد، انا لا نلوم مخلوفي، لا نلوم نسيبو، لا نلوم l'entraîneur، لا نلوم الملاعبيه، انا نلوم ثم حاجة برك نلوم فيها هي ال curve، نلوم الفايترز، نلوم الدراجي، نلوم اليون، نلوم جمهور ال CSS، خاطر انتم اللي تنجموا تمنعوا الجمعية، وانا الامل الوحيد اللي عندي فيكم انتم. يزي basta، الكافه خرجنا منه، البطولة كيف كيف. اليوم اي ما تمعش في ال CSS كملوها بال espoir يا خويا. كمل بال espoirs، يزي خرج اللي تلقى معاه صيغة باش تفسخ ال contrat افسخ، اللي ما تلقاش يا خويا حطه على البنك، طلع لي من ال espoirs، خلي ننقذوا جمعيتنا. يزي هاكا، لاني مش نحكي لك، لاني مش نسب حتى ملاعبي، لاني مش نسب حتى dirigeant، لاني مش ننقد حتى مسؤول. يا خويا انتم الصحاح واحنا الجمهور غلطي. توا الامل الوحيد انه في جمهورنا العزيز، في الاقطاب نتاع صفاقس اللي شادين الجروبات، اللي عندهم وزنهم في صفاقس. يا خويا يزي، الملاعبيه هذوما صبرنا معاهم، وقفنا معاهم، دزينا معاهم. اللي تجلط في الساد تجلط، اللي يتوقف توقف، اللي ميمتو تشوت عليه تشوت عليه. توا يا خويا جمعية امانه بين يديكم، يزي ملاعبيه هذه تشد البنك، عندك les espoirs، طلعونا اولاد الجمعيه، الاولاد اللي فيهم الريحة نتاع البلاد ونتاع انسان متكون في الجمعيه، نتاع انسان لعب في l'école، لعب في ال senior، في ال cadets، تدرج بالاصناف الكل نتاع ال CSS، والا نتاع ناس تعيش في صفاقس وتحس بالجمهور. لعبونا وما يسالش نصبروا عليهم. انا نصبر على جمهور، نصبر على ملاعبي عمره 19 و18 سنة طالع من ال espoirs، وما نصبرش على ملاعبي جايبولي من البرتغال وجايبولي من عرفش مين، من البانيا، وجايبولي ومعناها يمصوا في دم عليه. اليوم معناها احنا في ال CSS ضحية تحيل، تحيل. اليوم اللي عمله سي عبد العزيز المخلوفي ونسيبه في ال CSS هو تحيل وسمسرة وتبييض اموال. وراني ما عندي حتى انتماء انا سياسي، لكن انا dans l'absolu correct مع السي قيس سعيد، خاطر ما يظلم حد يا خويا، ما يظلم حد. اللي عمل يتحاسب، يبداش يبويا عمل يتحاسب. هذه لغة نتاع يا خويا ربي يفرج عليه وانا معاه، هو ولا غيره. اي انسان يحمل الجنسية التونسية ولا صفاقسي pur ولا ولد بلادي ولا عاون ال CSS، انا معاه ونتمنى له كان الخير، وان شاء الله يخرج وان شاء الله يطلعوا يا خويا. اما بربي بربي يزيوني، هذه لغة نتاع مستقصدينا، لغة نتاع كعبروها له خاطر صفاقسي، لغة نتاع يعملوا له في الاعصاب العاجلة باش يحطموا ال CSS. هذه بالله هذه اللغة نتاع ولدي خاطيه وولدي ما عمل شيء، الام تلقاها هذه نحيوها. انت اليوم فيق يزي، بس ما عادش تدافع على حتى مخلوق. اللي تدافع عليه انت اليوم هو في السجن ونسيبه هارب البرة، وهما سبب الكوارث. سبب الكارثة في ال CSS اليوم هو حسان شعبان. وينه حسان شعبان؟ هو هارب والشوشوات نتاعو تو تدافع عليه في الفيسبوك. معناها بربي فكوا جمعيتكم ويقفوا جمعيتكم. و message اخير، راني نخاطب الا في ال curve، راني ما عندي ثقة في حتى مخلوق في صفاقس كان في الجمهور. جمهور ال curve فكوا الجمعيه، مشيو خويا، عندكم وزنكم، عندكم كلمتكم، فكوا الجمعيه، يزي من السمسره ويزي ولادنا يا خويا، طلع لي ولادنا ان شاء الله حتى نوصل نلعب بيهم. انا ما نعرفش في الاخر ما عندك ما تخسر، انت الكاف خسرته تقريبا شبه مستحيل باش تربح ثلاثة طراحك اللي ما زالوا لك. البطولة pratiquement خرجت منها. الاهداف نتاعك انك au moins تحصل compétition africaine العام الجاي ولو انه صعيب. يزي نقفوا الناس الكل. شفت شحكيت؟ معناها زايد اللي باش نقعدوا نقدحوا في الماضي ونقولوا صار وصار. يا خويا تو اللي صار صار، انتم الصح واحنا الغالطين. الجمهور يزي، الملاعبيه اللي تكور تويكا، اللي تلقاه معه صيغة في فسخ عقد بالتراضي، اللي ما حبش يفسخ يقعد على البنك. طلعوا من ال espoirs، اعطيه روحه جديده، sinon مش تصير كارثة في صفاقس. راهو معناتها خسارة اخرى، خسارتين اخرين، راهو معناها لكم مش تنجموا تخدموا، لا مسؤولين لا ملاعبيه لا اطار فني لا حتى مخلوق العادي نجم يخدم في ال CSS. معناها لا قدر الله تجي خسارة ولا زوز اخرين، خسارة ولا زوز اخرين، نخسرهم بولاد ال espoirs. OK، هذوك اولادي نصبر عليهم، وهذوك يحملوا الهوية نتاع ال CSS، هذوك الناس اللي تحس بالمريول وتحس بالجمهور، نصبر معاهم. لكن هذا بيدرو سا وهذا ما نعرفش شكون، هكا اللي عنده double nationalité فرنساويه وماليه ولا شنو، كل يزي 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 هز هز هز. معناها يظهر لي الاخر تو مازال يقول لك تو سي حسان مش يخرج، سي عبد العزيز مش يخلص، حسين شعبان مش يرجع. ما زالت العباد الجمعية ماشية في هاوية هما السبب، والاخر مازال يقول لك ربي يفرج عليه. يا معلم ربي يفرج علينا احنا جمهور ال CSS، ربي يفرج علينا. راهو مش سي عبد العزيز المخلوفي في الحبس، احنا اللي في الحبس، احنا اللي مخنوقين، احنا اللي بوسطنا، احنا اللي موجوعين، احنا اللي ما ناكلوش وما نشربوش. يمكن هو في السجن ياكل ويشرب، احنا ما ناكلوش وما نشربوش، احنا الموجوعين، احنا شكون يفك لنا سراحنا؟ اليوم انت وقت اللي جيناك رجال تقرق باش تشد ال CSS ما حبيتش. علاش انت وقت تعرف روحك انت مش تبلع علاش تغرقنا معاك؟ شنو ذنبنا احنا معاك؟ معناه نفس اللي عمله سليم الرياحي في الافريقي بدرجة اقل عملوا المخلوفي مع ال CSS. واي انسان مش يدافع عليه ربي يفك سراحه، ربي يفرج عليه. لكن يا خويا يزي، الوحيد اللي يدفع بقلبه رب لل CSS هو منصف السلامي. خرف، كبر، ما عادش يعرف يحكي، ما عادش عنده القدرة على التسيير، أنا معك. لكن الوحيد اللي تحسه يعطي من ماله ومن فلوسه من دون مقابل هو المنصف السلامي. هذه كلمة حق. في فترة ما خدم وغلط، OK. في فترة ما عمل تصرفات غلطة ولا اختيارات غلطة، OK. في فترة ما يعرفش يحكي، OK معاك. أما هو الوحيد اللي قاعد يصرف فلوسه من غير ما يستنى حتى مقابل. البقية الكل شدوها باش يتغطاو، وهاك تشوف معناتها ربي يخلص بالحاضر. وراهو السوسة الكبيرة في ال CSS هو حسن شعبان. أكبر سوسة في ال CSS هو حسن شعبان. راهو كلامي للجمهور، أنقذوا ال CSS من الكراوك هذوما. راهي السوسة الكبيرة لا هي l'entraîneur ولا سليم بن عثمان، هذوك جماعة خدموا بيهم. لكن السوسة الكبيرة هي حسن شعبان. ان شاء الله نكون غلط، ان شاء الله نكون ما حبش يتغطى بال CSS المخلوفي، ان شاء الله يكونوا ظالمينه. لكن راهو معناتها باش ما نحبش ندخل في الحيثيات، اما راهو خدموا بال CSS، فرغوا الجمعية باش فضاوا بلاصة باش يجيبوا هما يسمسروا في الجوارات اللي حبوا يجيبوهم. معناتها انا اقنعني كيفاش انت عمناول تكمل troisième جواراتك، معناها تبارك الله بركات كان طاير باش كيف كيف، فما لاعب فما كورة. اول ما نحيت l'entraîneur ما نعرفش معناتها في اي فريق في العالم، que ce soit في l'Europe ولا في l'Afrique ولا في قارة اسيا ولا وين ما تحب انت، اي entraîneur المفروض كي تصحح contrat راك انت ياخذ trois salaires يخرج. l'entraîneur ياخذ trois salaires يخرج. هذوما ما نعرفش شنو ال contrat اللي عملوه معاه، صارت شرط سراح وخبابل، معناها de telle façon الراجل ركب علينا وعملوا له contrat كيما حبوا هما، مش كيما حبوه، مش كيما حب l'entraîneur، كيما حبوا هما، خاطر هما مصلحتهم انه فيها تسمصيره وفيها تمكميك. فماشي كلب من المسؤولين نتاع ال CSS خرج وقال هاو ال contrat فيه كذا كذا وفيه كذا كذا وفيه كذا كذا. لا، تكتم تام على ال contrat نتاع l'entraîneur. نزيدكم زيادة، بيدرو سا عملوا له حكاية في ال contrat نتاعو عمري ما ريتها انا، عمرها ما صارت لا مع العقربي لا مع السويح لا مع حتى مخلوق. بيدرو سا يلعب 14 ماتش في ال saison يصير renouvellement لل contrat نتاعو automatiquement من غير ما ي négocier مع حتى واحد. هذه عمرنا ما شفناها. هذه معناها حكايات يعملوا فيها في الجمعية، والاخر يقول لك ربي يفرج على المخلوفي. يا معلم ربي يفرج علينا احنا جمهور السيد، انا ربي يفرج عليا. انا كي نرقد بالطوابع باش يجيني نوم بغصتي، انا كي ما يجينيش النوم وكي ما ناكلش وما نشربش، انا ربي يفرج عليا. احنا شكون يفرج علينا؟ الجمهور. معناها يزيو من التسمصير، ويزيو من الحيس، ويزيو من تروقيس الجوارات، ويزيو من تمكميك. توا كل شيء يوضح، كل شيء يبان. هذوما معناها حتى division deux ما يكوروش. هذوما تجيب لهم تجيب لهم رئيس جمعية جديد، تجيب لهم هذوما c'est bon. هذه ناس سمسرت اتغطات بال CSS، دخلت شوية فلوس مشيت على روحها، اللي هرب هرب واللي في الحبس في الحبس. توا دور الجمهور، توا انتم يزي. معناها راهو شنو تحبوا؟ معناها زوز من الناس توفى، واحد مات بغصته يتفرج على التلفزة، واحد مات في الستاد، اللي في الحبس في الحبس، اللي شعر على مات شعر على مات، اللي امه تشوت عليه تشوت عليه. وين تحبوا توصلونا معناها؟ يا خويا ندائي للكورفا، تقفوا وقفة رجال، تحكيهم مع المسؤولين. الملاعبية اللي تكور توا الكل باستثناء ممكن زوز ولا ثلاثة ولا أربعة اللي هما ينجموا يكونوا حل، الباقي الكل يا خويا اللي يشد البنك يشد، اللي يفسخوله يفسخوله. طلعونا من ال sport، حاولوا انقذوا ما يمكن انقاذه. كهو معناها هذاك اش طالبين. معناها الواحد ما فهمتش انا. اليوم هاو يا خويا ما غير العياط، ما غير لا غش، ما غير لا سبان عباد، ما نسب حتى انسان وما نتبلى على حتى انسان. يا خويا ندائي لل fighters، ندائي للدروغي، الدروغي تحلت الدروغي ساي مخي انا ساي ما عادش نعرف اش نحكي. ندائي للكرفة بصفة عامة، الناس اللي عندها وزنها تتحرك وتحكي مع المسؤولين ويزي من الملاعبيه. يا خويا الملاعبيه هذوما ما عادش نحبوا نشوفوكم على ال terrain. يا خويا لا نسبوا لكم اماتكم، لا لا لا، لا، لا نضربوكم، لا حتى شيء، ما عادش نحبوا نشوفوكم في ال terrain. ندائنا للمسؤولين هذوما يا خويا اللي ياخذ فلوسه ويمشي على روحه، engagé معاه عنده contrat وما حبش يفسخ، خليه على البنك خويا، خليها على البنك وطلع لي من l'espoir. يا خويا نحب الماتش الجاي، ماني مش نخسر الماتش الجاي، نحب نخسره بولادي. يا خويا رجعوا لنا ال CSS، رجعوا لنا هويتنا. ما فما حتى joueur عنده دم هكا نتاع صفاقس ولا الريحة نتاع صفاقس. برتغالي، نيجيري، من على شنو، من مستير، من يا ودي رجعونا اولادنا، رجعونا اولاد البلاد الصفاقسيه، خليها تكون. يا خويا نحب نخسر بولادي. يزيو من الصمصل يا معلم. يا خويا ربي يفرج عليك، حبيت تتغطى بال CSS، ربي يخلص بالحاضر، ربي معك. شعبان عملتش حبيت، ربي يفرج عليك وان شاء الله ما تتشدش وربي معك. توا يا خويا دور الجمهور، يا خويا فكونا، راني انا ما عاد نسب حد، انا بالنسبة لي ما عاد نسب حتى مسؤول. الامل الوحيد هو في الجمهور. احنا نفكوها جمعيتنا، احنا نفكوها جمعيتنا. الجمعية نتاعنا ماهيش نتاعهم، هما خدموا سمسروا فشلوا، ربي معاهم. احنا نفكوا جمعيتنا. المخلوفي ربي يفرج عليه، باهي ربي يفرج. وين شكون اللي يفرج عليه؟ وانت شكون اللي يفرج عليك؟ انت كي ترقد مريض شكون يفرج عليك؟ قعد عامين في الحبس المخلوفي يا سيدي. اي ايش نعملوا وقتها؟ ايش نعملوا؟ معناها c'est bon قعد يا سيدي تربط 10 سنين قعد في الحبس المخلوفي. ايه ايش نعمل؟ يا دي برا مشيوا اعملوا محامي، برا فكوا جمعيتكم. راه ما عندك حتى مسؤول تو في ال CSS، حتى مسؤول. المخلوفي اللي رديتوه خلص الخطايا ورديتوه منعنا ورد با يا خويا خلص الخطايا وما جاتوش فلوس ال Télécom وما جاتوش فلوس على غرب وما جاتوش فلوس l'abonnement وما عنده حتى. يا خويا المخلوفي هو الرب لا في صفاقس. باهي توا وينو المخلوفي؟ نسيبه وينو؟ ايه شنو الحل معناها؟ يا دي برا فكوا جمعيتكم، برا عملوا محامي، برا يا خويا شوفوا كيفاش، ما نعرفش انا القانون الداخلي كيفاش، شنو الوضع تو، شنو. سميوا لي مسؤول واحد في ال CSS، سمي لي dirigeant واحد في ال CSS. المخلوفي في الحبس، حسن شعبان هارب، التومي من بلاصة لبلاصه معناتها هيك ما فهمتش معناتها. الناطق الرسمي ما ينطقش، جوهر الاعذار. شكون معناها قاعد ياخذ في القرارات؟ شكون قاعد يسير؟ شكون؟ فراغ اداري تام. ملاعبيه معناتها اقل ما يقال عنهم انهم معناتها الدرجة الثالثة، جمهور مقهور، في جمعية كبيرة تخسر ماتش اثنين تصير ثورة، تصير ما نعرفش انا اعتصام، يصير كذا يفك. انت ما معلم خسرت الماتش الاول الثاني الثالث الرابع، وين ماشي يا صاحبي؟ وين ماشي؟ مش تلعب لي انت معناها جمعية كبيرة، ماكش جمعية كبيرة. له الجمعية كبيرة تخسر زوز ماتشات الدنيا تقوم وما تقعدش. اليوم الستاد التونسية تدور عليك في كورة. اش تحكي لي انت؟ هذم لاعبين، هذم اختيارات خاطئه. انت اول عام كانوا عندك ملاعبيه، هنيد رجع يقرق، هنيد عمناول قاعد بجنبي طول الترجي، قسما بالله بجنبي قاعد في ال chaise وقت اللي يكور في اليونان ولا والجمعية رجع يقرق. علاش ما ترجعوش؟ العيوني خيره، هيثم العيوني خير منه. هذا اش تسميوه انتم؟ وقت اللي يجيك نسيم هنيدي يقرق باش يرجع ما ترجعوش وترجع العيون وتحطوا capitaine، اش تقصد بيه؟ وقت اللي يجيك القروي والحرزي يقرقوا باش يرجعوا ما ترجعهمش، ولا من بعد حاكين لغة الجمهور هيك لغة المحشي comme quoi يخرجوا على ضربه كعبات من الهيئة. لا راهو القروي قعدنا معاه وقلنا له يا اخي هو ولا يهز يردوا هو اللي غلط، فهمني؟ باش الجماعة تخرج تحكي لا القروي حابين نرجعوه يا اخي، لا لا مش صحيح. القروي والحرزي وهنيد رجعوا يقرقوا بيك باش تصحلهم، وانتم ما حبيتوش على خاطر عندكم مشروع اخر. عندكم بيدرو سا اللي عاملين له حكاية في ال contrat عمرها ما صارت، عندكم l'entraîneur، عندكم l'attaquant اللي جبتوه. انتم فرختوا الجمعية باش تنجموا تخدموا وتسمسروا، كنا لاباس علينا. يا خويا sinon اذا كانك انت ما خويا ما عندكش امكانيات، نحكي على الجمهور يعني يا خويا، اذا كانك انت ما عندكش وزن ولا ما عندك، هذاك موضوع اخر، هذاك موضوع اخر يا معلم. كانك انت مش تنغر وتقف وقفه رجال وهذوما الكل يخرجوا الكل يا ودي، ما يا ودي بالله هذه لغة نضربوا الجوارات ونصرفقوهم ونسبوهم. يا ودي ما نضرب حد انا، ما نمس حد يا ودي. يخرج يزي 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 يا معلم. هذا ضربته، سبيت له امه، حكيت معاه برجله، حافظته بالفلوس، هذيك امكانياته يا معلم. انت جاك زوز من الناس صمصلوا فيك، واحد في الحبس وواحد هارب، فرغوا لك الجمعية، جابوا جوارات طلعوا غالطين، c'est bon. توا انت في عوض اللي انت تخرج تحل live واو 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 تلعبها اللي انت معناتها جعبون برشا وتحب ال CSS اكثر من العرب الكل، هذه راي لغة الشعبوية حطها côté. انا خرجت راني كلمتين من الساعة نعاود فيهم هو بيدهم، معناها كلمتين الملاعبيه هذوما يزي basta، يزي باع يزي يا معلم. يخرج الماتش الجاي العب بال espoirs، العب راك ما تخسرش معناها اكثر من 3 بلاش 4 بلاش 2 1 3، ما تخسرش بجمهورك باسمك، ما تخسرش. طلع لي l'espoir يا معلم، ما زالت ال saison طويلة، طلع l'espoir، جيب entraîneur يخدم منهم، يطلعش منهم 1 2. يا ودي المرحوم منصف خماخم الله يرحمه ضرنا وهلك الجمعية وراسه كاسح وفلق الجمعية، وانا سبيته وما ننكرش، لكن الحمد لله يا ربي لا توقف نهار، لا شدوا عليه اللي هو سارق، لا شدوا عليه اللي هو عنده تهرب ضريبي ولا شبائي. مشى يا خويا مظلم حد. هذا واحد. اثنين، المنصف خماخم كان يقول لي اعطيني المشروع، انت عندك شركة، انت عندك شركة تبيع في الزيت، تبيع في الفحمه، تبيع في ال drogue، امورك. يقول لي فماشي شركة في العام تنجم تدخل مرابيح اكثر من 2 مليارات. اللهم تبدا شركة ناجحة برشا ولا كذا باش تدخل 2 مليارات مرابيح. انت في ال CSS تقدر في ظرف 6 شهور تدخل 6 و7 مليارات. كيفاش؟ تاخذ joueur ب 300 مليون ينجح معاك تسوقه ب 4 5 مليارات، هذا في ظرف 6 شهور برك. يا اخي المسير كيفاش عايشه؟ يا اخي المسير كل عام نقولوا هاي مش تبرك، كل عام نقولوا c'est bon سنة باعت جوارات الكل، العام الجاي باش تبرك. المسير كل عام في نفس ال niveau ما طاحتش. علاش؟ على خاطر تبيع تاخذ ب 200 و 300 مليون، تبيع بمليار وبزوز مليارات، زوز مليارات هذوك تجيب بيهم جوارات مش بهايم، تجيب بيهم ناس تفهم، تجيب تعمل recrutement مش تسمسر، وديما العجلة تدور وديما ما تطيحش. اعطيني ال CSS بخلاف على غرام شكون ال joueur اللي باعته باش تعرفوا احنا قداش نسمسروا في ال CSS، باش تعرفوا قداش.